ولا يحل على طعام المسكين فويل للمصلين فصل لربك وانهر إن شانك هو الأبتر كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد